نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به. بسم الله الرحمن الرحيم. معكم ضياء الرحمن على قناة نشر الخير. المملكة العربية السعودية مملكة التوحيد، المملكة العربية السعودية مملكة الحرمين الشريفين، المملكة العربية السعودية مملكة محب الدين والقرآن، المملكة العربية السعودية مملكة خدام القرآن. فلذلك توجد الجمعيات والمكاتب في كل مدينة وقرية للمملكة. ومن هذه الجمعيات والمكاتب المكتب الماهر الذي تحت إشراف الجمعية لتحفيظ القرآن بتهامة قحطان وربوعة آل تنيد. المكتب الماهر يخدم حلقات قرآنية في مركز الربوعة الحدودي. ومن هذه الخدمات لقاء شهري لحفاظ القرآن والطلاب المتميزين، فجزاهم الله خيرا. ومن هذه اللقاءات رتبت إدارة المكتب لقاء يوم الجمعة بتاريخ 20/4/1442، وسنأخذ بعض التفاصيل عن منتظم البرنامج في هذه اللقاء الشيخ راعي مسفر سعيد التليلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا شيخ راعي، لو تعطينا تفاصيل حق اللقاء، كيف ترحيلكم ومتى تمشون وكيف وسيلة النقل، فنشكرك. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا يا شيخ ضياء. بإذن الله تعالى سيكون موعد برنامجنا غدا الجمعة، فسننطلق سويا بعد صلاة الجمعة مباشرة في باص الحلقات، فكونوا على أتم الاستعداد. ونعدكم بإذن الله تعالى ببرنامج شيق متنوع من البرامج الثقافية والبرامج الاجتماعية والبرامج الترفيهية، فكونوا على أتم الاستعداد. هناك بعض النقاط التي يجب أن ننبهكم عليها أيها الأحبة. أولا، يجب عدم التأخر بعد صلاة الجمعة، فستكون الانطلاقة بعد صلاة الجمعة مباشرة، ويجب أن نبدأ بداية جيدة. ثانيا، إحضار لبس رياضي. وثالثا، إحضار بطانية للتغطية بها أثناء النوم. ورابعا والأهم، التجهيز النفسي والمعنوي لهذا الأمر، وجزاكم الله خيرا. شكرا جزيلا على التوضيح، وجزاك الله خيرا يا شيخ راعي، ورحلة سعيدة، وتصلون بالسلامة وترجعون بالسلامة.